صباح الخير. انا جيت عودا حميدا ان شاء الله. كتير من مشاكلنا بتكون بسبب ان احنا مش بنواجه المشكله نفسها. بمعنى انا ممكن اكون متضايقه من شخص، وبدل ما اروح اقول للشخص ده ان انا متضايقه في 1 2 3، لا، احنا هنعمل خناقات ومشاكل على 3000 حاجه تانية، مليون حاجه تانية، بس مش هنروح نتكلم في المشكله بالظبط اللي مضايقانا، مع ان المشكله اللي مضايقانا ممكن تكون قد كده، واحنا اللي في دماغنا شايفينها قد كده، بس هي في الواقع صغيره. حتى لو مش صغيره، بس على الاقل هنكون رحنا للمشكله نفسها. كتير بنحط في دماغنا ردات فعل اللي قدامنا، وبنحتسب ردات فعل اللي قدامنا قبل هو اساسا ما يعمل ردة الفعل دي، وبنكون في توقعات في دماغنا، في حين ان احنا ممكن طب ليه ما سيبلوش هو حريه ان هو يرياكت براحته، وانا هعمل اللي انا عايزاه، انا هتكلم زي ما انا عايزه، انا هقول المشكله. طبق ده بقى على كل حاجه في حياتنا. ان انا ممكن اصل انا عندي ستريس. طيب ماشي، ستريس من ايه؟ انا عندي ستريس وخلاص. طيب ما نروح نشوف المشكله نفسها. انا ولادي الاسترس، هو ولادك عموما، الزوج عموما، المدير عموما، ولا في حاجه معينه؟ الناس في حياتنا رسائل، فمعنى ان هو جه في رساله ان هو هيضايقك في حاجه او هيزعجك في حاجه، معناها هنا ان في حاجه احنا فرصه للتطور، او حاجه محتاجين نزكيها، او حاجه محتاجين نحسنها او نتشافى منها. يبقى هنا دي المشكله او الحاجه اللي احنا هنروح نتصرف معاها او نتعامل معاها، نشوف الشعور، نشوف افكارنا ايه عن الموضوع، نواجه الناس بدل ما نفضل نراكم. لكن فكره ان انا هفضل اراكم في مشاكل في مشاكل في مشاكل، زي بالظبط كاني بدفنها. لكن لما اجي تطرقع كلنا بنزعل بعد كده، ان ازاي الموضوع كبر للدرجه دي، في حين ان احنا لو ركزنا هنلاقي ان دايما بتبقى فيه اشارات صغيره، بس احنا دايما بنتجاهلها عشان مش عايزين نواجه المشكله زي ما هي. نواجه المشكله بكل صراحه، ونقول ان في 1 2 3 مضايقني، او طيب انا 1 2 3 مضايقني دول، هبدا اعمل ايه خطوات عشان اقدر احلهم. شويه شجاعه زياده عشان نواجه مشاكلنا. يومكم حلو وصباحكم حلو.